السلام عليكم شباب، شلونكم؟ تعالوا ناخذ لنا جولة سريعة بسوق الرزن، نشوف شنو الشغلات اللي موجودة. خلونا اللايك والاشتراك. تعالوا نشوف، يمكن ما نقدر نطلع الاسعار لان صايرة هوسة وتعرفون. اهم شيء اللايك والاشتراك. يكون هذا الجيرمن على 500,000، ال black على 600,000، جيرمن black. وهذا المالينا صغير على 600,000، هذا سعره على 200,000. شوف هذا هاسكي على 200,000، هذا الهاسكي على 100,000، هذا على 50,000، هذا 100,000 البوليس، هذا على 75,000، هذا على 35,000، وهذا على 30,000، هذا الواحد على 30,000، هذا على 90,000 وفي مجال أليف مبين أليف، هذا على 70,000، هذن الزغار على 50,000 بزازين، هاي على 50,000، هذا على 75 لولو فوكس، هذا بو على ورقتين، هذا بو مني على 100,000، شي ثبتهن. هاي البزونة على 150,000، هاي نثية 100,000. شنو هاي نوعها؟ هملاية. ودنا على 25,000. انا اقوم لك اياه. عوفن قاعدات عوف. هذا $500، 50 و100 و75. شوف هاي الدبدوبة، شوف لأن عنده مجموعة. هاي على 60,000 وبيها مجال، هاي على 75,000. شنو نوعها هاي؟ Persian. هاي على 50,000. شنو نوعها هاي؟ هاي شيرازي. شيرازي على 50,000. هاي على 60,000 الزوج. هذا على 150,000. هذا 200. هذا على 25,000. وهذا 75,000. شوف هذا البيدة على 25,000، هذا على 20,000. هاي البومة على 170. هاي وحدة، هاي الثانية. هذا البيدة على 20,000، وهذا على 60,000. هاي الكتاكيت 10,000. بالنسبة لابو التكاتيك اللي وصاني، ايش قد رقم تليفونك؟ 077 077 48 7 7 8 7 0. هاي بالنسبة لرقم تليفون ابو التكاتيك، اي واحد يريد تكاتيك يخابره. ويقول 100 واحد ب10,000. هذا على 20,000 الزوج بالوني. وهاي هنا نثية وفحل على 40,000. هذا على 100,000 بعد فرخ. أليف طينة. ودنا على 50,000. هذا الواحد على 5 الأرانب، وهذا على 8,000 اللي جاي يقلب بيه الولد. بيش هذا؟ شوف هذا على 5,000. هاي على 50,000. شانشلة. ذني 4 ب25,000. هاي على 75,000. هذا على 20,000. ب30,000 هذا. أليف طينة على 30,000. القطعة على 20,000. وهذا هامستر التك ب10,000 دينار، يعني الزوج ب20 سعر جملة. هذا السوسكا على 20,000. الساعة 1 قلت يلا. هذا المصرع على 60,000. هاي بيش هاي؟ 25,000 هاي ببلاش. هذا على 100,000. فول طاعة. باوع باوع باوع. شوف اقعد قوم تعال ب100,000. هذا تيرير فرنسي، وهاي على 200,000 الدبدوبة. هذا على 150,000. هاي 100,000 نثية. وهذا الهاسكي على 50,000. وهذا ب80. هذا 12 ب10,000 دينار براهمة. هذا الزوج على 3,000 دينار. التك على 15,000. هذا الكناري. هذا الطاووس 250,000. هاي الأرانب على 15,000 ذن أمايات. وهاي مخاليف الزوج ب10,000 دينار. هاي الزوج على 15,000. وهاي على 50,000 الزوج. هاي بسيفسات على 65,000. 10,000 دينار. جيب سعد هو السوقي هذا حبشي. هذا على 10، وهذا الفوق على 20. هذا قنفذ. هاي على 20,000. لا هاي 25. 25. هاي 25 يابا مو 20. وهاي على 20,000 اصغر منها الصين. 50 وهاي ودن اثنين هن على 50,000. هاي مو سامة. وهاي سامة على 200,000. هذا دا تكره واحد بس ذبها عليه. هاي هم نفسها. هذا القزم على 15,000 عقرب. وهذا الاصفر على 10,000 دينار. ودن النواعم على 5,000 دينار. لنا على 15. وهذا الهامستر على 15,000 ثلاثة. هاي الزوج على 10 2 حوامل و2 الحلوة. الزوج على 20,000 حوامل. هاي 15,000 الجملة. هاي لاجل عيونه. فدوى قلبك يقول للمتابعين. يبيعون 10,000. 077 28 51 49 23. مهدي ابو زينب ابو الحيايه. مهدي ابو زينب، حيايه، كتاكيت، عقارب، شو تريدون عنده. هذا الهراتم 250,000 وبي مجال. هذا الزوج على 60,000. وذن على 75,000. هذا الزوج على 25,000. ابراهيم مو؟ وذن الزوج على 100,000. هذا على 200,000 الطاووس فحل. هذا الزوج ب50,000 كوكتيل. والمو أليف على 40,000. السمنان على 6,000 دينار. هذا الزوج على 125,000. هاي بلابل على 15,000. هذا وحشي لو طار؟ لا لا وحشيات بس مال محمية. وحشيات مال محمية. هاي كناري طواير على 30,000. ودن بالاقفاص كل من وسعره من 35 وانت صاعد، اكو ب65، اكو ب70، اكو ب100، مو سوا. تسمع صوته وهاي وتاخذه حسب الطير. هذا سمنان ملكي على 7000 دينار. شوف هذا الحوض ب30 والجوا على 40,000. هذا الفوق 8 ب5، 6 ب10 و6 ب5. دقيقة ببيبة شفتها متهسة. وهذا التيترا بيش؟ هذا 6 ب5. وهذا القرامي هذا 3 ب5. المولي نفس السعر. وهذا الزوج ب5 الجولف. هذا الاسكات زوج ب5، هذا 5 ب10 مثل ما واضح عندكم. وهذا الكوي 4 ب5، 3 ب5 قرامي. التيترا 7 ب5، هذا التيترا 3 ب5، وهذا هم على 3 ب5. شوفوا هاي هنا مستلزمات موطارات كل من وسعره. زوج ب10، زوج 8، زوج 6 وزوج 5. باوع هاي الولد حسب الحجم، باوع كله مكتوب على الاحواض. هذا النيباله على 700,000. طير النيباله هذا. هذا در اخضر على 125,000 الزوج. شوف هذا هنا الاوسكار ب 15,000. هذا سكلد على 5000 دينار. وهذا مول على 5. وهذا silver dollar على 10,000 دينار ويا cichlid. وهذا على 15,000. وهذا مول وبالوني ب 5000. هذا دانيو خشن ب 3000 دينار. هذا اليف ما يصير ويا الاسماك الكبار. هاي حوضين دانيو كلش خشن هذا. وهذا التيترا على 3000 دينار. وهذا على 2000 دينار كوبي. هذا الكناس الزوج على 3000 دينار. هاي على 25,000. هاي هنا الاخ مصطفى عند كل جمعة هنا وعنده بالغزالية هم مشتل. الله يساعدك مصطفى، شلونك حبيبي؟ شو اخبارك؟ شنو اليوم عندك تعرض لنا؟ والله عندي مولي، عندي كوبي. دقيقة، المول ببيش؟ المول كلها هاي البسطية كلها تكون 15 سمكة ب 5000. 15 سمكة ب 5000. خل افتر لكم من هناك. اي هذا التليفون مصطفى واسعاره كله جملة. باع شوف هذا مولي، هذا كوبي، هذا مولي بالون، هذا هم مولي ابيض. اما هنا هذا الكوبي. طبعا وعنده نوعيات فد شي تقدرون تخابرونه. هذا الرقم مالته. هذا كيس ب 5000 اكل وحشي. 5000 دينار اكل مال وحشي. شوف يعني هيك بدون حساب. ايش قد يطلع بيه تاخذه؟ ايه يطلع بيه 60 70 60 70 80. بس هاي الالوان ما صابغ الوان. حلو يعني صغار. اي بعد ما صابغ الالوان. شوف طبعا مصطفى هنا اي استفسار عندكم تقدرون تخابرونه. مصطفى حبيبي، بالنسبة للاسماك اللي قوية مثلا، اللي يدور اسماك قوية عندك، يعني الزوج مثلا الزوج ب10، الزوج ب8 عندك بالمشتل مال الغزاليه. وبالجمعه هنا ال 15 سمكة ب 5000 دينار. الرقم مالته موجود، اي استفسار عندكم تقدرون تخابرونه. هذا ناعم الزوج على 3000 دينار. وهذا cichlid القطعة بالجملة والقطعة بالمفرد تطلع ب 13,000. المهم هاي القطعة اللي يسأل على السعر. هذا الزوج مالته على 60,000. هذا كوب ذهبي على 3000 دينار. هذا همين يخبل لونه بس بالمته الكاميرا. هذا غرامي الزوج على 6000 دينار. يمكن واضح ما واضح. هذا الجو نفسه ب 6000 دينار. غرامي راوي. وهذا التيتر على 3000 دينار. طبعا هذا كله ويا النبات يصير، وكل النواعم يصير سويه. وهذا الزوج ب 7000 دينار. وهذا الزوج ب 60,000. شوف هذا السكلت، طبعا هذا نوادر. شوف هذا السلطعون ب 12,000. الا يخبل. شيكوله هذا الاحواض الصغار. واحد يقول لي هذا البنجسوس ب 15,000. باكل ولا بيران؟ على 50,000. يعني هذا الناهش لو القاطع؟ هذا لا طاحن. طاحن يعني باكل. لا مو باكل. على 10. على 10,000 دينار. هذا الفلاور بعد صغار هذا. التيترا 5 ب 5000 دينار. عند هذا الكبير 150، والناعم ما ادري قال لي سعره ونسيته. هاي هنا مستلزمات مال الحوض. عيني ب 2000 دينار. هاي ديكورات الاحواض. طبعا هذا بالمحل ما موجود، نصور براحتنا. شوف هذا الكوي ايش قد ضخم. طبعا هذا علاوي معروف بسوق الغزل. شوف هذا الانجل على 10,000 دينار الزوج. وهذا ال gold بير 12,000. ولا بصفة بيش 7، وهذا 15,000. شوف هاي المستلزمات من 1000 دينار لحد 5000 دينار، طبعا ما عدا الفلتر، الفلتر ب7. شوف هذا هنا الاخ على ابو حسين ملك الاسماك. طبعا هو همي كاثر. لا ملك عم تكاثر اي زين. كل جمعه تلقونه هنا، بالايام العادية موجود بس بالجمعة. شوف هذا angel، وهذا قرش البينو والعادي، بس هذا اليف. هذا السيفرون ب 3000. 30,000 يا معلم. 30 اسف. وهذا بيش؟ 20,000. هاي السمكة الوطنية. هذا ال cichlid على 5000 دينار. هذا skate على 7000 دينار. هذا القرش ب 20 وب 10. الالبينو والعادي. والتمساح بيش؟ هاي 120 ايروانه. هذا التمساح هم على 120,000 بس كلش ضخم. هذا على 7000 دينار. وهذا الشبح على 10,000 دينار. يخبط. وهذا التوربيد ب 15,000. ودنا على 40,000. هذا ال catfish على ال red tail على 25,000. وهذا ال discus على 75، وعلى 35 الزغار. هذا على 30، هذا 30 لو 20؟ 30,000 هذا بغبغاء. وهذا ال knife على 12,000. ودنا على 95 كبار. هاي فلورات على 95,000. هذا الباكو، باكو البينو، هذا على 45,000. هذا المانع على 25,000. هذا يصير بحري نهري، هذا براكيشي. اسكاس 45,000. هذا الرامرزي 25. هذا الزوج على 750,000.